السلام عليكم. مرحبا بكم مجددا فيديو جديد من سلاسل النجاح. مرحبا بكم في الدوزيام برانسيب دو لا تhermodynamique. سبق وشفنا هاد الدوزيام برانسيب دو لا تhermodynamique في الفيديو اللي فات اللي درت لكم فيه برومي برانسيب دو لا تhermodynamique، وكنت هدرت لكم بالمختصر على لونتروبي. ان شاء الله غادي نتعمقوا في هاد لونتروبي، وغادي نحاولوا ان شاء الله نحطوا لكم بعض الاسئله ولا نجاوبوا لكم على بعض الاسئله اللي كتقدر تحط في لي زيكزام، وغنشوفوا ان شاء الله يعني علاقه ديال لونتروبي ولونطالبي وروندومون اكسيتيرا. على بركه الله ننطلق. اول حاجه اشنا هي اولا شنو كنعنيو ب لونتروبي اولا شنو هي لا فارياسيون دونتروبي؟ لونتروبي هي دلتا اس اش كتساوي لنا لانتيغرال ديال دي كيو لا كونتيتي د شالور على تي اللي هي طومبيراتور. هادي كتكون مثلا من ا ل بي. هاد لانتيغرال اش تعطينا اس بي ناقص اس ا. ممتاز. بالنسبة لهاد لونتروبي هادي شنو عندنا؟ عندنا دي اس اش كتساوي لينا؟ كتساوي لنا دي كيو على تي. ممتاز. هادي غادي نشوفو ان شاء الله واحد دياغرام اللي شنو فيه بي و في بطبيعة الحال. غادي نشوفو فيه واحد سيستيم ديناميك فيه جوج ديال لي باساج. فيه الباساج الاول مثلا الباساج الثاني من ا ل بي بحال ريفرسيبل. ممتاز. باش ريفرسيبل يعني هي اللي كتمشي وكترجع، كتمشي من ليطا ا ليطا بي وكترجع من ليطا بي ليطا ا. ممتاز مزيان. اذا شنو عندنا اس اولا دلتا اس اش كتساوي هي لونتيغرال ديال دي كيو على لا طومبيراتور يعني من ا ل بي بطبيعة الحال زائد لانتيغرال دي كيو لا طومبيراتور وكاين الحالة منين من بي ل ا. من بي ل ا هي لانتيغرال عندنا ا بي بي ا يعني هاد بي غتمشي لينا قالنا لانتيغرال من ا ل ا يعني ا ل ا دي كيو على دي. وهادي بطبيعة الحال كتساوي لنا صفر. ممتاز. الوغ إلا اعتبرنا هاد جوج ديال لي باساج يعني وحدة من ا ل بي الثانية من بي ل ا، يعني انه شنو عندنا لانتيغرال من ا ل بي ديال دي كيو مثلا نسميوها ا بي باساج من ا ل بي على تي اش كتساوي لينا اولا زائد هادي. المهم نمشيو ديريكت تساوي نديو هادي للجهة الاخرى ناقص لانتيغرال من بي ل ا دي كيو بطبيعة الحال بي ا على تي. ياك عندنا ناقص لانتيغرال الوغ نقلبو هاد ناقص ايش غتولي عندنا هي لانتيغرال من ا ل بي نحيدو الناقص ديال دي كيو بي ا على تي. وبعبارة أخرى نستنتج أشنو؟ بأن S ne dépend pas ou la delta S ne dépend pas du أشنو chemin suivi. اشنو كنعني بانه نو ديبون با لو شومان سويفي؟ يعني سوا مشيت من ا ل بي او جيت من بي ل ا لونتروبي مالها ما كتغيرش، يعني لا تتعلق بالمسار ابدا. هذا من جهة. من جهة اخرى شنو عندنا؟ ممتاز. اذا شنو قلنا بان الدي اس اش كتساوي لنا اشنو كتساوي لنا دي كيو على تي. ياك
وشنو حنا عرفنا في برومي برانسيب دو لا تيرموديناميك؟ شفنا هاد القضيه هادي، شفنا دلتا اي اش كتساوي لنا دبليو بلس كي. الان ان شاء الله غادي نشوفوا العلاقه ما بين دي اس اولا دلتا اس، فوالا دي اس يعني لونتروبي و لينيرجي انترن، يعني غنشوفوا ديك العلاقه بيناتهم. الوغ لو ترافاي واشنو عندنا هنا؟ عندنا كي، فوالا سي بون. يعني الا بغينا نديرو لا ديريفي ديال او شنو هي؟ هي دي او ولا ديفيرونسيال ديالها دي دبليو زائد اشنو؟ زائد دي كيو، ياك؟ ممتاز. هاد دي كيو هادي منين غنجبدوها؟ غنجبدوها من هاد العلاقه اللي عندنا هنا، امبليك بان دي كيو اش كتساوي لينا؟ كتساوي لنا دي اس تي ولا تي دي اس. ممتاز. يعني شنو غنديرو هنايا؟ عندنا دي يو كتساوي لينا دي دبليو اللي هي موان بي دي في، ياك؟ ممتاز. زائد دي كيو اللي شنو هي؟ تي دي اس، تي دي اس. اذا دي اس كتساوي لينا دي يو زائد بي دي في. ممتاز. اذا العلاقه ما بين لونتروبي و لينيرجي انترن، تقدر تحط لك في ان اكزام يقول لك دوني شنو؟ دوني ليا لا رولاسيون اونتر l'entropie et l'énergie interne. أو لا كتب ليا l'entropie en fonction de l'énergie interne. ها هي لا ميثود، هي هادي. ممتاز. شفنا لونطالبي، مزيان. شفنا لونطالبي. الآن هاديك لونطالبي اللي شفنا غنعطيكم علاقة أخرى ديالها اش اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا U بلس بي دي في. علاقة أخرى ديال لونطالبي. شنو اخرى اللي فيها سي في؟ هذه علاقه اخرى اللي فيها اش تساوي لنا يو بلس بي دي في. من هذه العلاقه هذه شنو عندنا؟ عندنا دي اش اش كتساوي لنا؟ دي يو زائد دي بي في، ياك؟ ممتاز. اذا دي اش محتاجين لها، باغينها، بغينا نلقاو العلاقه بينها وما بين دي اس. اذا دي يو عندنا، ياك؟ حطو دي يو. ممتاز. زائد المهم بي دي في زائد في دي بي. نرجعو للديفيرونسيال كيفاش كنحسبوها. ممتاز. لا ديريفي ديال لا فونكسيون، جوج ديال لي فونكسيون برودوي او لا فونكسيون مضروبه في فونكسيون. الفونكسيون الاولى في الديريفي ديال الثانيه زائد ديريفي ديال زائد الفونكسيون الثانيه في الديريفي ديال الاولى. هادشي راه باين، خصو يكون الان خصنا نكونو يعني هاضمينو مزيان. اذا هادي شنو هي؟ هي دي اس دي يو بلس دي بي دي في هي دي اس. اذا نحطو دي اس هنا دي اش، ياك؟ زائد في دي بي. هنايا سي بون، هنا بلاشي. فوالا هنا نسيت واحد تي، كتبو هنا واحد تي. اذا هاد تي نطلعوها الفوق، اذا هنا شناهي؟ هي تي دي اس. تفهمنا؟ ممتاز. اذا شنو عندنا؟ دي اش يساوي تي دي اس بلس في دي بي. اذا غنشدو هادي نديو وجهه اخرى، اذا شاش ولادنا تي دي اس تساوي لينا شنو؟ تساوي لنا دي اش، هادي نديو وجهه اخرى، ناقص في دي بي قسمو على تي. اذا دي اس اش كتساوي لينا؟ هو دي اش موان في دي بي على لا تمبيراتور تي. بهاد الحال باش نديرو هاد القضيه خصها تكون عندنا تي ديفيرون دو زيرو.
هذه هي العلاقة ما بين لونتروبي و دي اش، اولا الكتابة ديال لونتروبي اون فونكسيون دو دي اش اولا لونتالبي. بغينا نلقاو دلتا اس، غنانتيغريو هادشي هذا ونخرجو في دلتا اس. الان غادي نشوفو واحد العنصر جديد، شنو غنسميو؟ غنسميتو لو روندومون. روندومون شنو هو هاد لو روندومون هذا؟ يعني كنسميوه باللغه العربيه المردود، اولا يعني داكشي اللي كنستافدو حنايا. كنرمزو ليه بان بحال هكا، كنهبطها واحد شويه. اش كتساوي لنا هادي؟ اولا كنرمزو ليه بواحد لورو بجوج. اش كتساوي؟ كتساوي لنا هذاك الشيء اللي ربحنا، يعني لو غاني، الشيء اللي رابحين، على اشنو؟ على لا شالور بيردو. شالور بيردو. ممتاز. هذاك لو غان اشنا هو؟ الا خدينا مثلا في هذا الدياغرام هذا، في هذا الدياغرام هذا شنو عندنا؟ بحال هكا مثلا عندنا واحد بحال هكا واحد السيستيم thermodynamique. هنا عندنا دي ترانسفورماسيون ادياباتيك اكسيتيرا. هذاك لو طرافاي اللي كيكون في هذا لو سيكل هذا، كيكون في هذا لو سيكل، ناخذو هكا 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 هكا، هذا هو لو غان، يعني هو داكشي اللي، يعني هذاك هو كما كنقولوا ديك لا فالور اللي خدينا. اذا شنو تعطينا هنايا؟ غادا تعطينا دبليو ديال السيكل على اشنو؟ على لا شالور بي دي اللي هي كيو. هذا هو لو روندومون. دبليو ديال السيكل بطبيعة الحال شنو هو؟ هو كيساوي لنا سيغما ديال لي دبليو. متخلعكمش هاد السيغما هادي لون دو اي سكا واحد الان ديال ديال لي دبليو اي. ما تخلعكمش هاد اللعيبه اللي كتبت هنايا. علاش؟ هادي هي بحال قلنا مثلا دبليو من ا لبي زائد دبليو من بي ل زائد من بي لسي مثلا زائد دبليو من سي ل يعني مشى من ورجع ل هذا هو دبليو. هذا هو يعني هو دبليو ديال هذاك السيكل. كنتمنى بفضل الله تعالى انكم تستافدوا معنا، وهاد لي ميثود جداد يفيدوكم في لي زيكزام ان شاء الله اللي غادي دوزو. الى داك الحين ان شاء الله استودعكم الله مع تحيات سلاسل النجاح بالتوفيق والنجاح ان شاء الله. الى الفيديو المقبل.